واخا غادي نزيد واحد الانبوت حتى هي غادي تكون هيدن، فهادي غادي يكون فيها الايدن تاع لوتيليزاتور اللي غادي نبغيو يعني نموديفيوه. فغادي نسميوها نيم، النيم غنعطيوها ايدي. ملي غنبغيو نموديفيوه فغادي نحتاجو هاد الايدي هذا، غادي نزيدو الايدي. فهادي غادي تبقى هيدن ما يعني ما كتبانش. فنجي نزيد هنايا يعني فعندي 3 ديال الشون، نحيد هاد الهيدن هذا حيت غادي يكون لنا غير ايدي واحد. عندنا النو، قلنا النو، عندنا البرينو، هنايا البرينو، وعندي هنايا البرينو، وعندي هنايا البرينو. وغنزيد شنوخر عندنا التليفون، عندي هنايا تيل ولا تيل. هنايا نقدرو نديروه تيل باش يعطينا دي نومبر، وهنايا نديروه تيل، وهنايا تيل. شنو بقى لنا اخر؟ بقاو لنا لي بوطون. فغنزيد لي بوطون، غادي تكون عندي يعني جوج ديال لي بوطون كيف كنشوفو تمايا. فغيكون عندي البوطون الاول اللي هو فاليدي، فغندير باتن اللي هو البوطون، ونزيد بتا ان برايمري، وغنعطيها ايدي اللي هو اد بتا ان، يعني البوطون اللي كي اجوتي. ونجي هنا نعطيها فاليدي، وغنزيد البوطون رقم جوج اللي غادي يكون موديفيي، واللي غادي يكون ما كيبانش. هنايا غادي نسميه ابديت بيتا ان. فهداك البوطون غادي يكون ما كيبانش، عطينا ايد ابديت بيتا ان. وهنايا غادي نجي غادي ندير موديفي. هنايا نقدر هذا نعطيه وورنين. فإلا جينا دابا زدنا هنايا درنا اكتواليزي. فلي فورمولير، الفورمولير ديالي هي هادي، فيها موديفي، فيها فاليدي. غنقدر نجي لهنايا نزيد واحد البليس هولدر، نعطيه مثلا كونتاكت نو مثلا. نجي لهنا كونتاكت برينو. نجي لهنايا كونتاكت تال. هادي يعني غادي تكون ما كتبانش، فغنعطيها واحد ستايل بان بالسي غادي ندير لها ديسبلاي. وفي الديسبلاي غنعطيها ناون يعني ما تكونش كتبان. الى جينا درنا اكتواليزي فهي دابا ما كتبانش، يعني حتى نبغي نموديفي عاد تبان البوطون. شنو بقالي؟ بقالي نزيد لابارتي التحتية فين غادي تافيشاو يعني الاخر، فين غيتافيشاو لي كونتاكت اللي هي هاد لابارتي هادي. فالبارتي اللي لتحت باش نزيدوها فين عندي هنايا الرو، عندي هنا لافان ديال الرو، غنجي من تحتو غنزيد ديف بوان رو واحد خور كلاس ام تي فور تي كات. نجي لهنا وغنزيد واحد ديف بوان كول تيري ام دي تيري سيس، ونعطيها كلاس ام اكس تيري اوتو. وغادي نزيد في وسطها واحد ديف بوان كارد اللي غادي نزيد في وسطها ديف خرى اللي هي كارد بادي. كارد بادي اللي حتى هي غادي نعطيوها نفس الباك جراوند بي جي لايت اللي هو باك جراوند لايت. وفي وسط هادي غادي نزيد واحد ديف اللي غنعطيها ايدي ريزالتس، فيها غادي تعرضو دي ريزولتا ولا غيتعرضو لي كونتاكت. غتبقى خاوية حيت غادي نزيدو حنا غنزيدو داكشي يعني بجي كويري. فماشي هنايا فدابا خاوية يعني ما كايناش، ما كاين فيها والو. شنو بقى لي هنا؟ بقى لي نزيد يعني غير في الفوتر ممكن انك تزيد
أي حاجة بغيتيها. غادي نجي لهنايا نزيد فوتر، ندير واحد الباي بوان ليد بوان تكست سنتر، غنجي غندير كوبي فاصلة ديكو كودين 2018. إلا جينا دابا درنا اكتواليزي فهي عطاتنا هنايا. يمكن أنني نجي هنا نعطي كلاس بيجي تيري دينجر باش يجي الباك جراوند بحال ونعطي امتي تيري فور يجي الباك جراوند بحال هاد الفوقاني. فعطانا هكدا. نقدرو نجيو سيدي نزيدو بي دو تكست رايت نزيدولو الراوندد. هادو كلهم دا كلاس بوتستراب فهو زاد. فالراوندد زدت لي هاد اللعيبة هادي هنايا. باش عندي امتي كات نزيدلها امتي سانك. شنو يعطيني دابا؟ هبط بزاف anyway ماشي مشكل. نحيدو قاع هاد راوندد. داباش راوندد نجي ناكتواليزي فما تحيدو داك لاخر. بقالي البادين ديال فالبادين من الأحسن نشوف شو إلا زدتلو 4. شوف 4 شنو يعطيه. فكيبان لي هكدا حسن واخا هو يعني مازال هنايا لتحت كيبان. نحيد قاع البادين والبادين غنجي لهنا غندير امتي 3 اكتواليزي فمازال هكدا. نرجعو نديرو بادين 3 اكتواليزي مزيان ولكني بزاف جوج. بادين 1 فواحد كتعني 4 البيكسل، جوج 8 3 12 4 16 3 واقيلا 3 1 4 وجوج 8 و3 16 و4 24 و5 48. فهادي هي شنو كتعني هاد بادين 1 بادين 2. هادو كلهم دي كلاس بوتستراب. فإلا مكنتيش كتعرف بوتستراب فشوف الدورة المبتدئين ديال بوتستراب باش تفهم هادشي. فعلى العموم يعني الفوتر راه مزيان. نقدرو نزيدو فشنو هنايا عطيتها امتي 3 نقدرو نزيدوها امتي 2 بارك عليها. شوف تيليزي معليش anyway المهم هو راه تما بغيتي ما تزيدش هذا تقدر تجي هنايا كاع نحيدو هذا نديرو تكست وايت نديرو تكست دينجر كاع فونت تيري وايت بولد. هادو كلهم دي كلاس ديال بوتستراب. تيليزي فكيبان هكدا فونت ويت بولد. فكنظن بأنه هو هذا إلا بقيت عاقل فونت ويت بولد. شويه حيدناها فما تغير حتى حاجة يعني داك الفونت ويت مخداماش. نديرو طاس هاديك خصنا الفونت ويت خصنا نعطيها هنايا ماشي هادي اللي خصها تاخد فونت ويت تيري بولد ماشي الاخر ماشي الفوتر. فدابا هي مافيشي مزيان. نقدرو تكست دينجر باش يجي مع الاخر باش يجي مقاد مع المنيو. فالمهم الاخر ديالنا هو هذا.
فشنو بقى لنا دابا؟ فأول حاجة غنديروها في الجزء الجاي هي غادي نزيدو يعني كونتاكت في لاباز دوني، فنتشوفو في الجزء القادم. متبخلش علينا بجيم و بارطاجي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.